Inch'Allah, dans cette vidéo, on va continuer la série de la trigonométrie et on va voir le cercle trigonométrique. Donc, qu'est-ce que le cercle? Comment on peut le lire? On va voir quelques relations trigonométriques de base et leur démonstration. Donc, restez avec moi. Bismillah, on commence. Donc, qu'est-ce que le cercle trigonométrique? Tout simplement, c'est un cercle. Voilà, lié à un repère orthonorme. Où le rayon de ce cercle est 1. يعني إلا خدينا هذا البوان وسميناه I فنقدروا نقولوا بلي لا ديستانس أو I كتساوي 1. 1 كيلومتر سنتيمتر مليمتر ما كيهمناش. فوالا 1 كتعني اونيتي يعني وحده يعني انت كتختار لونيتي اللي بغيتي. المهم هاد لا ديستانس هادي راه هي 1. فوالا مي هاد لو ساركل هذا ماشي ان ساركل نورمال. علاش؟ تو سامبلومون حيت كنقدروا ندورو فيه. دونك اون بو تورني يعني تقدر تشبهو بحال واحد الحلبه ديال الصراط. والحلبه ديال الصراط كيكون عندها واحد البوان ديبار وكيكون عندها واحد لو سونس. فوالا اي هو لو بوان دو ديبار. Très bien. Ou le sens, le sens positif ou celui-ci. Et bien sûr, le sens négatif, ou le sens contraire. يعني كنقدروا ندورو في هذا الساقل مزيان. هذا الساقل كنقدروا نضربوا فيه بالراديو يعني ماشي بالمتر ولا الكيلومتر لا بالراديو. والراديو يعني اون فونكسيون دو بي. تري بيان. يعني هنايا الا كان لو بوان ديبار يعني غادي يكون زيرو بيان سور. حنا كنعرفوا بلي 360 دوغري يعني ان ساقل هي دو بي يعني ان دومي ساقل غيكون هو بي. فوالا ولي بغينا هاد لو بوان باغ اكزومبل كنلاحظوا هو لو دومي دونك غادي تكون عندنا بي سور 2. تري بيان. وإلا مشينا au sens négatif, donc là on va trouver moins pi. Ici on va trouver moins pi sur 2 puisque donc, on tourne dans le sens négatif. D'abord غادي نقول لكم بلي هاد pi sur 2 0 moins pi sur 2 pi moins pi كيتسموا دي زابسيس كيرفيلين يعني افاصيل منحنيه ديال هاد لي بوين. يعني ماذا؟ باغ اكزومبل الا خدينا هاد لو بوين هذا وقلت لك عطيني لابسيس ديالو يعني لابسيس كيما كنعرفوا شحال هادي تو سامبلومون كندير لا بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس et tu trouveras 0. Voilà. هذا كيتسمى لابسيس او بيان لابسيس ريكتيلين يعني الافصول مستقيم. الا بغيت انا لابسيس كيرفيلين يعني الافصول المنحني يعني لابسيس سور لو ساك. فوالا هو بي سور. دونك هادو كيتسموا لي زابسيس كيرفيلين. دابا متفقين. ولكن الا خدينا هاد لو بوين هذا باغ اكزومبل وقلت لك عطيني لابسيس كيرفيلين ديالو بيان سور غادي تقول لي 0. ولكن الا درت واحد الدوره حيت انا كنقدر ندور في هاد لو ساك الا ضربت الدوره دونك بحال اللي غنزيد 2 بي حيت ان ساك هو 2 بي دونك غادي تولي عندي 2 بي. وإلا زدت دورة أخرى غادي تولي عندي 4 بي. تري بيان. واش دابا إلا مشيت أو سونس نيجاتيف دونك درت دورة غتولي عندي موان 2 بي. تري بيان. ان اوتر تور موان 4 بي اي انسي دو سويت. دونك غتلاحظ بلي هاد لو بوان هذا اللي هو اي عنده اون انفينيتي دابسيس كيرفيلين. شحال ما زدت من دوره غنلقى ان نوفو ابسيس كيرفيلين. دونك دابا حنا ما غاديش نقدروا نتفقوا يعني واش غتولي 2 بي ولا 4 بي ولا موان 2 بي. باش نتفقوا غادي نسميو هاد زيرو هذا لابسيس كيرفيلين برينسيبال يعني الرئيسي. وهادو كيتسموا لي زابسيس كيرفيلين يعني اي عنده بزاف ديال لي زابسيس كيرفيلين ولكن عنده واحد برينسيبال هو زيرو. باش عرفناه تو سامبلومون حيت هو اللي كاين في لو بروميير سيركل يعني لو بروميير سيركل اللي من موان بي بي. فوالا يعني كاين في الانترفال موان بي بي. زيرو كاين في هاد الانترفال. فوالا دونك هذا سي ان ابسيس كيرفيلين برينسيبال حتى بي سور 2 سي ان ابسيس كيرفيلين برينسيبال. وشحال مس 2 بي ولا نقصها فوالا غنتروفي واحد لوطخ ابسيس كيرفيلين ولكن ماشي برينسيبال. دونك فوالا لا ديفيرونس. يعني دابا شاك بوين عنده اون انفينيتي دابسيس كيرفيلين ولكن عنده ان سول ابسيس كيرفيلين برينسيبال اللي كاين فوالا في هاد الانترفال يعني كاين في لو بروميير ساك اللي غادي من موان بي بي. تقدر تسولني هنا علاش درت هنا اوفير وعلاش درت هنا فيرمي. حيت تو سامبلومون الا دخلت انا درت فيرمي يعني الا بغيت مثلا هاد لو بوين هذا بغيتك تقول لي لابسيس كيرفيلين ديالو غادي تقول البرينسيبال غادي تقول لي بي او موان بي حيت جوج داخلين في هاد الانترفال وغيوليو عندي جوج. انا بغيت غير واحد سي بور سولا سوا نخرج هذا سوا نخرج بحال هذا بحال بحال. فوالا نتمنى دابا تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس ما بين لابسيس كيرفيلين و لابسيس كيرفيلين برينسيبال. دابا هذا هو لو سيركل تريغونوميتريك تو سامبلومون. دونك جو ريكابيتول ان بوتي ريزومي. هو واحد لو سيركل لي ان روتار اورتونورمي دو رايون ايت ايغال ا 1. فوالا في هذا لو سيركل اون بو تورني يعني عندي واحد البوان ديبار وعندي واحد لو سونس فوالا بوزيتيف و حتى ان سونس نيجاتيف ولكن هذا اللي كيهمنا. فوالا في هذا لو سيركل نقدر ندور بالراديو يعني اون فونكسيون دو بي. فوالا ولاحظت بلي شاك بوين عنده اون انفينيتي دابسيس كيرفيلين شحال ما زدت من دوره ولكن عنده ان سول ابسيس كيرفيلين برينسيبال اللي هو كاين في لو بروميير سيركل يعني موان بي بي. فوالا
tout simplement. D'abord, la deuxième question de la vidéo ديالنا est comment on peut lire le cercle trigonométrique. يعني là parce que par exemple واحد point ici وسميتو لك 1. Voilà. وقلت لك عطاني لي كوردوني الاحداثيه ديال هذا لو بوين. بيان سور اول حاجه طيح في بالك هي غتشوفوا في هذا لو ساك يعني بالراديو. يعني غتشوف هنا عندنا 0 وهنا عندنا بي سور 2 هو تقريبا جاي في لو دومي. يعني بي سور 2 سور 2 هي بي سور 4. تري بيان. يعني فوالا بي سور 4. ولكن على حساب في اين دوره كاين. دونك بي سور 4 هو لابسيس كيرفيلين برينسيبال. وباش ما نغلطش جاجوت 2 كا بي. فوالا افيك كا ابارتيان ا زد. يعني الا كان كا بوزيتيف كنزيد واحد الدورات موجبه ولا كان كا نيجاتيف كنزيد واحد الدورات سالبه. ولكن واش صافي غير لابسيس كيرفيلين عندي؟ يعني عندي ان سول ليكتور؟ لا بيان سور. ما تنساش فين ما كانش عندك نتا الساق تريغونوميتريك كاع شنو كنتي يلعبك واحد البوان ام وبغاو لي كوردوني ديالو كدير لا بروجيكسيون على لاكسي زابسيس وعلى لاكسي زوردوني. هادشي اللي غنديرو دابا. يعني فوالا هادي هي لا بروميير ليكتور لابسيس كيرفيلين. فوالا وكاينه لابسيس عادي اللي كنعرفو لابسيس اوكسي وعاد كاين فوالا لوردوني. دونك دابا عندي 3 ليكتور ونقدر نزيد لا 4 ليكتور اللي هي تو سامبلومون الا رسمنا واحد لا طونجونت. فوالا يعني واحد المماس على هاد لو ساك لو بوين. يعني تو سامبلومون واحد لا droite touche le cercle en I. فوالا كنسميوها لا طونجونت المماس. دونك لا droite T. تري. نقدر كذلك نلقى فيها واحد لو كوردوني. كومون تو سامبلومون كندير لانترسيكسيون. ركز معايا l'intersection ما بين la tangente et la droite OM. يعني le point اللي باغي ou le centre du repère ou bien le centre du cercle. Donc on dessine la droite OM, on trouve donc bleu noir. Voilà, on trouve ce point. Donc voilà, d'abord كنلاحظوا بلي عندي 4 ليكتور. لا بروميير هي لابسيس كيرفيلين لقيتو هو بي سور 4. ابري لابسيس اي لوردوني اللي باقي ما لقيتهمش وكذلك لا طونجونت. فوالا دونك خصني نقلب عليهم نسميو بعدا. دونك هنا باغ اكزومبل هنا سمينا او دونك هنا نسميو ا. فوالا وخصني جو شيرش دابا خصني نشيرشي هاد لا ديستونس او ا اللي هي فوالا اللي غنلقاها هي لابسيس. وهذه نسميوها باغ اكزومبل او بي حتى هي خصنا نقلبوا عليها هي لوردوني. وهاد لا ديستونس هادي ديال لا طونجونت نسميوهم باغ اكزومبل اي سي سي. دونك عندنا اي سي مزيان هادي زيرو ماشي او. دونك دابا كومون جو بو شيرشي سي ديستونس يعني او ا و او بي و اي سي. مزيان هنا غنبدا نلاحظ كنلاحظ بلي عندي تريونغل ولا عندي دو تريونغل وسط تريونغل. كاينه ولا لا؟ مزيان. وهاد لي تريونغل سون ريكتانغل يعني قائمين الزاويه. هذا ريكتانغل اون ا وهذا ريكتانغل اون اي. دونك هنا كنبدا ندخل في لا تريغونومتري. هنا غتبدا لا تريغونومتري داكوغ. دونك فين كيكونوا عندي دي تريونغل ريكتانغل كنقدر نخدم بالكوسينوس والسينوس والطونجونت. ولكن باش نخدم بهم ضروري ما خص تكون عندي واحد لونغل واحد الزاويه. ناخذ حنا هاد الزاويه بما اننا عندنا واحد لونغل اون كوما اللي هي هذه. ولا نقدروا ناخذوها ديال لي دو تريونغل. دونك نسميوها الفا او بيان اكس اللي سميناها مزيان. دابا غادي نجيو نديرو ان بو دو كالكول. دونك الا بغينا لو كوسينوس دو اكس. دونك لو كوسينوس دو اكس est égal à quoi? Tout simplement le cosinus هو المحاذي على الوتر l'adjacent sur l'hypoténuse. L'adjacent tout simplement نبداو في triangle. L'adjacent هو OA très bien sur l'hypoténuse اللي هو الوتر فوالا OM. مزيان est égal à quoi? Donc la distance OA ما ننساش هي اللي كنقلب عليها يعني غادي تبقى و OM tout simplement غنلاحظ بلي هو لو غايون. و لو غايون قلنا كيساوي 1 n'est-ce pas? OI est égal à 1 OM est égal à 1 etc. Donc est égal à 1. Donc tout simplement OA sur 1 ça fait OA. Donc OA اللي كنقلب عليها لقيتها هي الكوسينوس ديال x. دونك فوالا لابسيس ديال هاد لو بوين راه هو الكوسينوس ديال x يعني ديال هاد لونغل هادي. وماشي هادشي صافي غنلاحظ عاوتاني اي بوين خديتو يعني سواء خديتو هنا او بيان هنا او بيان حتى هنا ولا هنا غنلاحظ فوالا بلي غادي تولي عندي واحد لا نوفيل اونغل. مزيان دونك الكوسينوس ديال هاد لا نوفيل اونغل غيكون توجور هو لاجاسون سور ليبوتينوس. القاعده ما كتغيرش. ليبوتينوس غيكون توجور هو لو غايون. غادي تلاحظ توجور غادي يكون هو لو غايون فوالا. و لو غايون توجور غادي يكون عندنا هو 1. مزيان
ولا adjacent غتلاحظوا بلي توجور يكون على لاكس دي زابسيس. يعني فوالا كان على لاكس دي زابسيس. الا درت مثلا واحد البوان ايسي عاوتاني غنلقى لادجاسون على لاكس دي زابسيس، حتى الا خديت هنايا فوالا غنلقى بلي لادجاسون سور لاكس دي زابسيس، يعني توجور لادجاسون سور لاكس دي زابسيس. وبما انني لقيت لادجاسون هو الكوسينوس، يعني نقدر نسمي بلي لاكس دي زابسيس راه هو لاكس ديال لي كوسينوس. فوالا يعني في الساق تريغونوميتريك نقدر نسمي هذا لاكس هذا هو لاكس دي كوسينوس. ومن هنا غادي تجي داك القضيه بلي الكوسينوس محصوره بين موان 1 و 1. نشوفوها. دونك حنا كنعرفوا بلي لو غايون هو ان، يعني غتكون عندي ان، وحتى هذا غايون ولكن غادي تكون عندي موان 1 حيت جا في لو كوتي نيجاتيف. دونك فوالا بما ان لاكس دي زابسيس هو لاكس كوسينوس، دونك لو كوسينوس غادي يكون توجور كومبري اونتر فوالا موان 1 و 1. دونك جيسبر تكون هذه الاولى مفهومه. ندوزو دابا للسينيس. الا مشينا نقلبوا على السينيس اكس في لو ميم تريونغل لو بوتي تريونغل، دونك لو سينيس هو لوبوزي سور ليبوتينوس، يعني المقابل على الوسط. دونك المقابل هو ان سور الوتر توجور هو او ان. دونك ان كنلاحظها بلي هي لا ميم ديستونس كو او بي، حيت انا كنلاحظ عندي واحد لو بوتي ريكتونغل، دونك غادي تولي او بي سور ou la distance voilà OM toujours 1 اللي هو voilà le rayon donc est égal à OB. donc la distance OB اللي كنقلب عليها راه هي السينيس ديال x. فوالا يعني لوردوني ديال لو بوين M راه هو B اللي هو السينيس دو x. وهنا عاوتاني غنلاحظ يعني اي بوين خديت غنلقى واحد لونغ نيسبا، وبيان سور السينيس ديال داك لونغ غيكون توجور هو لوبوزي سور ليبوتينوس. ليبوتينوس توجور غادي يكون هو لو غايون يعني 1، و فوالا لوبوزي غادي نلاحظوا توجور غادي يكون متقابل مع لاكس دي زوردوني، يعني نقدروا نقولوا بلي السينيس راه هو لاكس دي زوردوني. فوالا وحتى هنايا بما ان هذا هو لو غايون، دونك هنا غادي تكون عندنا هنا 1 وهنا غادي تكون عندنا موان 1، ونقدروا نقولوا بلي حتى السينيس دو اكس محصور ما بين موان 1 و 1. دونك فوالا منين جاونا هاد لي دو ريغل. دونك دابا لقيت 3 ليكتور لهاد لو بوين ان، 3 كوردوني. لو بروميير هو لابسيس كيرفي فوالا بي سور 4، ابخي لقينا لابسيس عادي اللي هو لو كوسينيس ديال هاد لونغ اكس، وابخي لقينا لوردوني اللي هو السينيس ديال اكس. دابا نمشيو نشوفو الطونجونت ديال اكس. مزيان دابا غادي نخدمو في هاد لو غران تريونغل. علاش؟ تو سامبلومون حيت فيه هاد لا دروات ديال لا طونجونت، واكيد لا طونجونت غتكون عندها واحد لا ريلاسيون مع هاد لا دروات نيسبا. فوالا دونك لا طونجونت تو سامبلومون كتساوي لوبوزي سور لادجاسون. لوبوزي تو سامبلومون هو ايسي فوالا سور لادجاسون اللي هو تو سامبلومون او اي، يعني في لو غران تريونغل. دونك غتبقى عندنا ايسي ما نساوش هي اللي بغينا نحسبوها باش نشوفوا لو طونجون مزيان، وغيبقى لينا او اي تو سامبلومون غنلاحظوا هو لو غايون دونك هو 1، دونك اي ايغال ا ايسي. دونك لا ديستونس اللي كنقلب عليها راه هي طونجونت اكس، دونك سي راه هي طونجونت اكس. دونك فوالا انا لقيت لا كاتريام ليكتور. وعاوتاني نقدروا نقولوا بلي هذا لاكس هذا هو ديال لا طونجونت، راه مسمينو اصلا طونجونت. فوالا دونك هذا ما نقدرش نقولوا محصور ما بين موان 1 كما كنشوفوا بليس لانفيني موان لانفيني توجور. غير هنا كاين واحد ليكسيبسيون اللي هي ان هذا لو بوين هذا اللي هو بي سور دو ما نقدرش ندير ليه لا طونجونت، حيت فوالا الا مشيت نرسم لا دروات او هذا سميت هنا دي او دي فوالا، وبغيت لانترسيكسيون مع لا طونجونت ما غاديش نلقاها. فوالا غنلقاهم توجور سون باراليل، دونك ما كاينش لا طونجونت ديال بي سور دو ainsi que pi sur 2 plus 2 k يعني moins pi sur 2 حتى هي ما عندهاش طونجونت، ولا بي سور 2 بلس 2 بي بلس 4 بي اتسيتيرا. دونك شحال ما زدنا ندور هاد لي دو بوين هادو ما كيكونش عندهم طونجونت كيما قلنا. فوالا دابا من بعد ما شفنا كومون ليغ لو سارك تريغونوميتريك يعني نامبورط كيل بوين على هاد لو سارك، قلنا عنده 4 ليكتور 4 كوردوني، نمشيو نشوفو كيلكو ريلاسيون تريغونوميتريك دو باز نحاولو نوصلو ليهم حنايا. فوالا دونك هنا كنلاحظ عندي دو تريونغل كان و ريكتانغل، دونك كنتذكر فوالا هذيك لو تيوريم ديال بيثاغور وحتى لو تيوريم دو تاليس. علاش؟ تو سامبلومون حيت كنشوف بلي هذا البتي سيغمون ا ام راه اون باراليل مع لو بتي سيغمون اي سي. دونك هنا كنتذكر تاليس، دونك غنحاول نديرو بوتي رابيل على هذه دو تيوريم ونشوفو فين غيوصلونا. دونك غادي نبداو مع لو تيوريم دو بيثاغور يعني فيثاغورس، وغنديروه في لو تريونغل او ا ام.
Donc le triangle, le petit triangle, voilà, OAM. Est-ce qu'il dit Pythagore tout simplement l'hypoténuse au carré qui c'est la somme de le carré de deux côtés. Donc, il y a OA au carré, voilà, plus AM au carré est égal à quoi? Est égal à OM au carré. Donc voilà, هنا غنحاولوا شويه نضيقوا حيت مابقيناش بزاف ديال ليسباس وإلا ما كانش لي مجهود حاول تزيد في الكاليتي ديال لا فيديو شويه مزيان. دابا غنرومبلاسيو tout simplement OA au carré. OA هو le cosinus de x, n'est-ce pas? Donc le cosinus de x au carré plus AM au carré. AM قلنا هو OB, OB هو sinus de x, donc sinus de x au carré est égal à OM au carré. OM au carré, voilà, OM est le rayon, donc 1 au carré ça fait 1. Et voilà la relation qui est là, très bien, donc voilà, on a trouvé la première relation. D'abord, je vais d'abord le grand triangle. Je ne peux pas faire le petit triangle, parce que je n'ai la droite parallèle. Donc, tu vas le grand triangle. Donc, Thalès. Voilà, le triangle OCI. Est-ce qu'il veut le Thalès tout simplement? OM sur OC, OM sur OC est égal à OA sur OI. Voilà, est égal à AM sur IC. Donc voilà, le théorème de Thalès. Il y a voilà, deux droites sont parallèles. Bien. دابا اش غنديرو tout simplement غنحاولو نخدمو غير بهذا فوالا ونخليو بهادو ابار دونك هنايا جو في رومبلاسي او ا قلنا هو لو كوسينوس دو اكس دونك لو كوسينوس دو اكس سور او اي قلنا لو غايون 1 تري بيان ايت ايغال ام قلنا هو او بي يعني سينوس دو اكس تري بيان سور اي سي قلنا هو لو طونجون دو اكس مزيان هذه اش غتعطيني tout simplement باللي voilà sinus de x fois 1 est égal à cosinus de x fois tangente de x, n'est-ce pas? يعني tangente de x est égal à sinus de x sur cosinus de x, voilà. وحتى هذه عندي من لي غولاسيون ها منين جات. فوالا نحاولوا نكتبوها هنايا حيت مبقالناش لي سباس. دونك tout simplement هذه غتعطينا باللي voilà tangente de x est égal à sinus de x sur le cosinus de x. Voilà la deuxième relation qu'on peut trouver. Voilà le théorème de Thalès. دابا اش بقى يبقى لنا tout simplement نطبقوا Pythagore في هذا le grand triangle OCI. Bien sûr Pythagore اش كيقول لك باللي OI au carré, voilà, plus IC au carré est égal à quoi? Est égal à l'hypoténuse au carré OC au carré. Donc OI au carré, c'est tout simplement OI au carré, bien sûr le rayon, donc 1 au carré, il y a 1, plus IC au carré, il y a la tangente, donc la tangente de x au carré est égale OC au carré, OC باقي ما حسبتوش. Donc منين نقدر نجيب OC نشوف فوالا هي OC. دونك نقدر نستغل فوالا نقدر نستغل هاد لا ريلاسيون. دابا غناخذ هذا فوالا وغندير علاقه ثلاثيه. الا بغيت او سي est égal à quoi? Est égal à OM, voilà, fois OI sur OA, n'est-ce pas? مزيان. دابا je remplace OM le rayon 1, OI حتى هو le rayon 1, donc le numérateur يبقى ليا 1. OA tout simplement, OA قلنا هو le cosinus, donc 1 sur le cosinus. مزيان. Donc OC هو 1 sur le cosinus, voilà, de x, tout au carré. Donc on va développer, voilà le carré, je viens de 1 au carré, il y a 1 sur cosinus au carré x, voilà, c'est les relations trigonométriques. Donc voilà la troisième relation. وهذه الصراحه نقدروا نلقاوها غير من هذه نيميريكمون يعني غير بلو كالكول تو سامبلومون كومون عندي هذه فوالا انا بغيت طونجونت او كاري ما بغيتش طونجونت دونك غادي نرفع او كاري جو تروف طونجونت au carré x est égal à sinus de x sur cosinus de x tout au carré. Développer le carré, je viens de sinus au carré x sur cosinus au carré x, n'est-ce pas? Après j'ajoute 1, voilà. Donc je viens de 1 plus tangente
au carré x est égal à quoi? Tu prends le dénominateur cosinus au carré x. Voilà, il y a sinus au carré x plus 1 fois le cosinus au carré x. Ou sinus au carré plus cosinus au carré, il y a 1, n'est-ce pas? Donc, ça va tout simplement, voilà, 1 sur cosinus au carré x, qui est la même que celle-ci. Voilà, qui va numériquement. Voilà d'abord les théorèmes de Pythagore Thalès. On a les trois relations de base. Voilà les relations trigonométriques. Donc d'abord, un petit résumé, je récapitule. Tout simplement, بدينا شنو هو le cercle trigonométrique. قلنا هو واحد le cercle, voilà, lié à un repère orthonormé de rayon 1. Le cercle نقدروا ندورو فيه يعني عنده واحد point de départ وعنده واحد le sens positif etc. Voilà. وقلنا بلي كنمشيو فيه بالراديان وقلنا بلي شاك بوين في لو ساك عندها اون انفينيتي دابسيس كيرفيلين ولكن عندها ان سول ابسيس كيرفيلين برينسيبال اللي كاين في لو بروميير سيركل يعني لانترفال موان بي تقدر تفتحو من جهه وتسدو من جهه فوالا لو ميم. Après, je vais comment lire voilà, un point sur le cercle trigonométrique. Il y a 4 lectures. Voilà le premier, l'abscisse curviligne. Après, l'abscisse, il y a le cosinus, ou l'ordonnée, le sinus, ou la tangente, etc. هو في الصراحه كاينه حتى سانكيام ليكتور واخا ما عندناش دابا ولكن ماشي مشكل نعرفوها. هي تو سامبلومون لا كوتونجونس هي لا تانجونت اوريزونتال. دونك لا تانجونت اوريزونتال على هاد لو سار كتسمى لو كوتونجونس. فوالا ولا ميم كندير لو ميم يعني لانترسيكسيون ما بين هاد لا كوتونجونس مع هاد لا دروات او ان وبالصدفه كنلقاو بحال لا طونجونس ولكن خدينا مثلا واحد البوان ايسي غنلقاوها هنا الى اخره. فوالا وهذه ما عندك ما دير بها غير باش تعرف بلي كاين بليزيور ليكتور في لو سيركل تريغونومتريك ولكن اللي كيهمونا فوالا هما هاد لي كات. تري بيان. من بعد توصلنا ان لاكس ديرسيس هو لاكس ديال الكوسينوس والاكس توردوني هو لاكس سينوس فقط في لو سيركل تريغونومتريك. عرفناهم بلي هادو توجور سون كومبري اونتر موان 1 اي 1 وبالي تhéorème de Pythagore Thalès قدرنا نلقاو هاد لي 3 relations trigonométriques. La première cosinus au carré plus sinus au carré est égal à 1 toujours. غير هنا تقدر تدوخ وتقول كوسينوس بلس سينوس est égal à 1 لا ضروري خص تكون او كاري مزيان. ابخي لقينا طونجونس كتساوي سينوس سور كوسينوس et dernièrement 1 plus tangente au carré est égal à 1 sur cosinus au carré. Voilà. بالنسبه لي الطريقه اللي تقدر تعقل عليها هاد لي 3 غولاسيون تو سامبلومون هي تعاود هاد لو ريزونمون. الا عاودتي غادي تفهم مزيان منين جاو هادو وحتى اللي وحدتي شي نهار تقدر تعاود هاد لو ريزونمون وتذكر دغيا فوالا لا غولاسيون. دونك هادي الي كلير وهادي حتى هي سهله وهذه تقريبا اللي تقدر تنسى عليك ولكن تقدر تجيبها من هذه تو سامبلومون. دونك ترفع او كاري ابخي تو اجوت 1 دونك سي فريمون فاسيل. دونك جيسبر بيان تكون عجبتكم لا فيديو وفهمتوا شويه ونتلاقاو في لا بروشين فيديو اللي غندويو فيها ان شاء الله على لي غولاسيون دو ديفازاج اللي فيهم كوسينوس سينوس طونجونس ديال بي سور دو موان اكس ou bien بي سور دو بلس اكس بي موان اكس بي بلس اكس. دونك ان شاء الله غنشوفوا هادو كومون لي كومبروندر اي لي ميموريزي دو مانيير تري تري سامبل. دونك دابا الى عجبتك لا فيديو ما تنساش ابونيفو وبارطاجي مع صحابك والله يعاونكم. على